الحقيقة عندي فكرة عامة. قلة الوعي لدى عامة الشعب، باش ما نحكيوش يعني لدى النخبة أو مجموعة معينة، نحكيو على عموم الشعب. فكرة التوجه للعدالة والتقاضي، الإجراءات المعقدة والتعقيدات الموجودة في الإدارة التونسية وحتى في المحاكم وفي القضاء وفي الإدارة التونسية هي اللي تخلي الناس ما تبحثش أو ما تسعاش باش تاخذ حقوقها عن طريق القضاء وعن طريق العدالة يعني في تونس. وهما نفسهم القضاة يقروا بوجود إشكالات في علاقة بكثرة الملفات، كثرة القضايا، قلة القضاة اللي بإمكانهم يعني النظر في الملفات الخاصة بإحلال العدالة في تونس. اللي يواجه الشاب التونسي هو إجراءات التعقيد أو يعني التعقيدات في العلاقة بالوثائق الإدارية. يعني معناتها تتصور أنت شاب باش يبعث يعني شركة صغيرة أو ستارت اب كما نقولوا على الأقل لستة أشهر ويبحث الوثائق، يعني من بلدية لقباضة المعتمدية الولاية، وفي بعض الأحيان يعني يتنقل في أكثر من شهر لست سبع ولايات. يعني كل وثيقة يلزموا مثلا ما عرفش شهادة إقامة بتروى. احنا اللي نشوف فيه أنا نعتبره معناتها نفكر حتى فكرة، احنا نعتبره دولة الوثائق، يعني بيروقراطية نتاع وثائق. اللي الشاب اللي ولا الشابة اللي تكون ناوية تبعث مشروع تفد يعني بالحقيقة أني تسلم أمر لله يعني. حبر على ورق، وكل ما يقال في الإعلام هو مع كلام فشوش بالمصري، معناتها على تلقى فيه كلام منمق في الإذاعات وفي التلفزات وفي الجرايد، ووزراء وسياسيين يحكي لك على برنامج جديد منظومة تشغيل. على أرض الواقع لا يوجد شيء حقيقة، ما يتعدوا على الأصابع يعني المشاريع. إشكاليات إدارية، إشكاليات حتى في التعامل مع الناس اللي باش يتعاملوا معهم، ما يفرحوش بالناس الإدارة التونسية. بعض النقابات ممكن اعتبارها قاعدة تساهم في الولوج العدالة، ونقابات أخرى الحقيقة هي اللي نحكيوها بكارت سلطة. النقابات الأمنية معناتها تجي في صورة ما عون أمن ارتكب تجاوز ضد أحد المواطنين أو أحد الفاعلين، نلقاو النقابات الأمنية تقف صد منيع ضد تتبع القطاع النقابي في تونس. في فترة ما أصبح عنصر معارك، يعني ولينا نحكيو على قطاعية عصبية قطاعية. ممكن ما تمس محامي، المحامين الكل يعملوا اضراب عام، يتمس طبيب، الطب الكل ما تربط به في قفصه جدي نابورت كوا. الطب في تونس شنو مشكلتهم؟ الناس اللي في سيد حسين ماشي المستوصف خاطر طبيب تضرب في قفصه. احلل انت العداله وطبق قانون ضد الشخص اللي ارتكب الجريمه هذه في حق الطبيب، تو ما عادش ما تصير تتكرر. احنا نشوفوا القضاة في والمدخلين في مجال القضاء ومجال العدالة في تونس يقروا. فما معناتها يقول لك المجلة الجزائية ومجلة القوانين ما تمش مراجعتها منذ عهد الاستعمار. لا توجد أي مساواة فعلية، يعني إذا ما يغزر لك معناتها التوا الإداري أو الأمني أو أي جهة باش تتعامل معها، أول حاجة يعملها بطاقة تعريف يقلبها المهنة بطاقة تعريف. كانك عمل يومي يتعامل معك فوقية، كانك ما عرفش محامي يعرف كيف تفهم القانون، كانك ما عرفش أنا طالب يقول لك مازال ما فماش مساواة. يعني ما تجي ما تحسبش الناس كلنا سواسية أمام القانون. قاعد حبر على ورق صحيح مضمنة في الدستور. فما ندوات قاعدة تصير، فما استشارة وطنية برئاسة مصطفى بن جعفر يعني أطلقت مؤخرا. احنا دولة ما استقرتش فيها سلطة المركز لأكثر من 6 أشهر. يعني نشوف الحكومات وراء الحكومة، كيفاش أنت تحكي لي على مركزية العدالة؟ نشوفوا كمية القضايا الموجودة في المحاكم، البنية التحتية في علاقة بالمحاكم. أنا نشوف نفكر في جهة من الشمال الغربي من عرس سليانة مؤخرا تم بعث محكمة كده. تحكي لي أنت على إجراء التقاضي في الداخل.
صحيح فما تفاوت ما بين المرأة والرجل. نشوفوا ديما الراجل فافوريزي، لأنه الراجل ديما أغلبية الناس اللي تخدم في المحاكم رجال، سهولة التعامل هذه نشوفوها من جانب. حتى النساء في علاقة أنه ينجم يكون يعتبرها معناتها ينجم يتحرش بها. شنو آخر يعني بالنسبة للميولات الجنسية ما نكذبوش على بعضنا، احنا ننظروا للناس اللي عندها ميولات جنسية مختلفة على السائد والموجود، اللي هي معناتها جاية من كوكب آخر، معناتها في حين أنه تخلق هكاكا، معناتها مش هو حب يكون مختلف جنسيا. يعني مواطن تونسي في الأخير يحمل معناتها الجنسية التونسية، من حقه أنه معناتها يتمتع باجراءات احلال العداله والتقاضي في البلاد هذه. ما عندناش اشكالات في علاقه بالدين، احنا اغلبيه التوانسه اكثر من 99% معناتها مسلمين. حتى اليهود في تونس معناتها الطائفه اليهوديه تتمتع ممكن حتى اكثر من المسلمين، ينقصهم حتى حق من يمارسوا حق الانتخاب، عندهم الحق يوصلوا المراكز العليا. انه التعامل مع الناس بالمساواة، يعني انه اجراءات العدالة يلزمها ما نغدروش كما قلت لك الجوانب هذه، ما شنو تخدم وين مولود، تعاملوا مع الناس سواسية امام القانون. قضايا زتلة يعني اغلبية الشباب يعاني منها، وبارشا شباب شد الحبس، يعني مش كما ولد وزير، مش كما ولد الفقير. يعني ممكن ولد الفقير يتم التنكيل به يشد حتى عامين، ولد الوزير ما يشدش نهارين. بنية تحتية لازم تكون متوفرة بين المركز وبين الجهات وبين يعني كافة المناطق الجمهورية التونسية. يعني نشر الوعي لدى حتى ممكن في علاقة بالطلبة، في علاقة بالجامعات، في علاقة بالمدارس الثانوية. علاش ما نحكيوش على العدالة؟ يا أنت يا تلميذ يا طالب راهو عندك انا نعتبر انه ثقافه العداله مش موجوده في تونس. انا شخصيا نعتبر انه ثقافه العداله انه حتى المواطن العادي ما عندوش ثقه كبيره في انه كي يتوجه للعداله انه يلقى حقه، سورتو كي تولي الجهه اللي باش يقاضيها اعلما. الحضاري في حضارتنا احنا قاعدين كما قلت لك ناسسوا الدوله الديمقراطيه. احنا كنا في نظام معناتها بوليسي طبعا في السياق هذا ما ياثر اكيد. هناك العديد من الناس عندهم مشاكل مع السياسيين، تلقى معناتها مشاكل هي مدنيه، وبحكم هو نائب شعب وعنده حصانه ما ينجمش يتوجه للقضاء لانه يعرف ايش يلقى حقه. تلقى سياسي، انا بلغني يعني غير من نذكر السياسي انه سياسي ممثل في البرلمان، يعني عنده له الحصانه، استلى على ارض تابعه لملك خاص، والحقيقه جاب يعني وثائق وكذا. اي ايش فيك توجه للقضاء؟ خلك هو نائب شعب يتمتع بالحصانه. وحتى كيف توجهت للاعلام ما نجمتش ناخذ حقي. باهي ها نعطيه دون احلال العداله. برهام سايس هاو مثال واقع هذا. برهام سايس حكم عليه بالسجن لاجل قضيه نهب اموال معناتها وتحقيق مصلحه او لوجه فائده في السياق هذا. الباجي قايد السبسي رئيس الجمهوريه السابق رحمه الله بمقتضى عفو خاص افرج على برهام سايس. ونعرف علاش تم الافراج على برهام سايس، لانه برهام سايس من بين مهندسي السياسه داخل حزب نداء تونس اللي بعثوا الباجي قايد السبسي رحمه الله. إجمالا الأحزاب السياسية ماهيش صحيح نظريا تحكي أنه القانون يجب أن يسري على الجميع والعدالة يجب. ابنة الوزير النقل اللي هاو رئيس الجمهورية كشف أنه قال ثم تلاعب بالملف. تبعت القضية، شفنا النقابي اللي حكى على وجود الملف ويعني استنكر تدخل رئيس الجمهورية في القضاء. هذا هاو مثال معناتها حقيقي. وبعد شفنا انه السيد هذا عنده ارتباط وثيق بحزب سياسي معين اللي من غير ما نذكروه هو حركه النهضه. يعني رجال الاعمال هل تمت محاسبتهم؟ نشوفوا تمييز شبيك جرايب الحبس، شبوبها دخلها خرج. ماش منظومه العداله في تونس فيها برشا شوائب.
أنا أعتقد ذلك، يعني مش كيما اللي بوه هرشي ملياردير معناتها في ظرف 24 ساعة ينجم يحل مش شركة، يحل الشركات ويتمتع يعني طلب عروض من الدولة، يعني عنده الإمكانيات مش كيما اللي معناتها الحصول على الوثائق في التعامل، يعني ما يتمش معاملته كيما باعت شاب معناتها من نقول أنا من بلادي منش بنيانة معناتها خم إنه يبعث شركة مع بعض الاستثناءات، راه مش سوداوية لهالدرجة هذه فما يعني، لكن احنا نحكيو عموما. أيوة حقك، يعني أنت تجي تشوف جبائيا الموظف كلك سواء في القطاع العام أو الخاص هو اللي الدولة بين ظفرين تحلب فيه في علاقة بالجبائية. نجي نشوفوا ريجيم فورفيتير هذا في علاقة بالمحامية تبع، يعني فما طب تبارك الله يدخلك حتى 5 ملايين في النهار معناتها تلقاك طبيب معروف، تجي موظفين ريسك معناتها ربع شهريته يعطيه هدايات للدولة. واي اجراء في علاقه بالميزانيه هو 1% مساهمه تضامنيه اجتماعيه، هي برا الناس اللي عندها برشا فلوس. احنا كي نشوفوا الدول الاسكندنافيه والدول الغنيه اللي شعوبها يعني تتمتع بدخل مرتفع جدا وخدمات صحيه واجتماعيه ونقل وصحه وموجوده يعني توب، تلقى النظام الجبائي عادل جدا. هذا علاش هي وصلت ولاد دول معناتها متقدمه جدا وشعوبها، خاطر رجل الاعمال يدخل 1000 مليار يلزموا ال 1000 مليار هذوكم، خاطر ولا 1000 مليار دخلهم على حساب الشعب الموجود فيه. وفما عندنا في القانون التونسي ممكن تحيل على الجبائيا، يعني فما هذه المساهمه في انشطه تحت غطاء مساهمه في انشطه ثقافيه او رياضيه بامكانه يتهرب جبائيا. الحقيقة في متابعتي للشأن السياسي والاقتصادي كصحفي يعني عامل في البلاد هذه، نشوف ساعات السياسيين والناس الفاعلة والمتدخلة تحكي على امتيازات جبائية للباعثين الشبان، نفرح، لكن جيت تحكي انت باعثين الشبان يقول لك لا راه مش صحيح، يعني ما اول ما ينزلوا علينا احنا، انت يشوفوك هكا طلعت شويه جرينات وليت تحط في ساق على الارض هي جهات للدوله، في حين انه الروس والحيتان الكبرى كما نسميها يعني تتهرب جبائيا وما تدفعش ضرائب كما قلت لك تحت غطاء مساهمه في انشطه. كما قلت لك هذه ما نجموش نحكيو خارج السياق، يعني منظومه العداله في تونس يعني ضغط رهيب على القضاة، عديد من القضايا يوميا ينظر فيها، انا نعرف عديد من القضاة شرفاء ونزهاء، والمنظومه القضائيه تحتاج اذا نحبوا ناسسوا هذه البلاد ونطوروها لازم نطوروا القضاء بدرجه اولى، ونطوروا المنظومه التشريعيه. انا نلوم على غياب الاراده السياسيه اللي هي بيتها، يعني شوف اغلبيه تحركات القضاة ما عادش كما قبل المسائل المبدئيه ومساله حريات ومساله مع استقلاليه القضاء، ولات مسائل ماليه. ونفهم من الجانب هذا، يعني القضاة يقول لك انا نخدم في حجم وضغط رهيب وما نحبش ناخذ رشوه وما نحبش ندخل في منظومه الفساد. في النظام البريطاني القاضي يعطيه شيك على بياض لكن يخدم بأريحية، معناتها كي تحط قدامه ملف يخدم، فما قدامه قوانين يطبقها كلك سواء المتقاضي وزير او مواطن عادي او مواطن بسيط. الحقيقة ما سمعتش، فما نحكيو على هاو مرافقة في بعض المشاريع، هاي المنظومات اللي تحكي عليها وزارة التكوين المهني والتشغيل، مرافقة لبعض المشاريع، مرافقة لكذا، مبقات معناتها مبادرات صغيرة موجودة لكني صغيرة ما تعمش الناس الكل. احنا نشوفوا مشكلة تونس البطالة معناتها الشباب اللي قاعد يتخرج من الجامعات ويحب يخدم كلك سواء في الوظيفة العمومية واغلبهم يحبوا ذلك، يحب مسمار في عيد، هذه العقلية اللي عندنا. وفما حتى الناس اللي عندها روح المبادرة تحب تبعث شركات تلقى أنا بالنسبة لي أهم سبب يعني السلبية نتاع المواطن اللي ما عندوش وعي بحقوق، المواطن اللي تعلم يطبس راسه معناتها قلت لك على اساس محترم كل المهن، يعني في باب يقول له ارجع غدوه يرجع غدوه معاه، بالرغم اللي يعرف من حقه انه يتمتع بالوثيقه هذيك في وقتها.
نشوف الاثنين، ضرورة تدعيم هذه المنظومة هذه. الناس اللي ما عندهاش الامكانيات باش توفر محامي باش يضمن اجراءات تقاضي عادله، ونطوروا زاد منظومات اخرى، يعني نجموا نبعثوا هياكل اخرى يكون فيها ما عرفش محامين متخرجين جدد، تنجم تبعث توفر لهم شركه محاماه يتم خلاصها من الدوله، لكن يتعاملوا بشكل هذا نفكروا بصوت عالي مع بعضنا. يعني هذا وليد اللحظه الفكره، ما علاش محامين يكملوا الستاج نتاعهم ما عندهمش القدره باش يبعثوا مكتب بشكل حر، نجموا نجمعوهم في معناتها هاكا دربه ومورد رزق، وزاد نطوروا منظومه العداله في تونس. ولي عندنا سلطة الفيسبوك في تونس، إذا قضية خذات معناتها بعد نتاع رأي عام وخذات البوز وتحكي عليها في وسائل التواصل الاجتماعي تصبح قضية متناولة في الإعلام. الإعلام مش يتم التغاضي عنها، يعني الإعلام نشوف دوره سلبي في علاقة بالقضايا هذيا وبالمفهوم هذايا. يركز برشا على القضايا هذه، يعني يطرحها بشكل كبير. يعني بون تو تفكرت برنامج يعني اذاعي يحكي على الباعثين الشبان، اما فما مبادرات لكن ديما تبقى منقوصه. يعني انا ننتظر انه يتم التراجع اكثر. يعني تو نحكيو على وصلنا في بريد الكورونا ما فماش يعني اجراءات تقاضي في علاقه بالتباعد الاجتماعي، ما عادش نجم الناس تحضر في المحاكم محكمه غادي. يعني القاضي بامكانه انه يعيط للشخص المتهم وعن بعد، يعني ممكن حتى محاميه يرفع عنه عن بعد. هي الكورونا اذا نحبوا كورونا فرصة باش ننهضوا ببلادنا، فرصة باش نغيروا هذه دولة الوثائق اللي سماها يعني.